السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين يسألون عن لم شمل عائلي أو عن قانون لم شمل العائلي بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن لتصحيح بعض المفاهيم لدى إخوة وأخوات عن لم شمل عائلي بالولايات المتحدة الأمريكية، من هم المعنيون بالتقديم لهم على طلب معاملة لم شمل بالولايات المتحدة الأمريكية في حالة مثلا لدينا جرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء، أو لدينا جرين كارد مع الجنسية الأمريكية. الأشخاص المعنيين من الأقرباء أو العائلة الذين ممكن أن نقوم بالتقديم لهم على طلب معاملة بالولايات المتحدة الأمريكية هم محسوبون أكيد على رؤوس الأصابع. نؤكد على لم شمل الأزواج، لم شمل الأبناء سواء فوق أو تحت من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين، لم شمل الوالدين، ولم شمل الإخوة. هؤلاء هم العائلة أو الأقرباء الذين ممكن أننا نقوم بالتقديم لهم على طلب لم شمل بالولايات المتحدة الأمريكية. أما بالنسبة للأقرباء الذين هم خارج إطار درجة أولى ودرجة ثانية، فهم غير معنيون بالتقديم لهم على طلب الشمل. فقط قانون الهجرة الأمريكي يخول للمهاجر المقيم الدائم بأمريكا أن يقوم بالتقديم على طلب معاملة لم شمل لأهله. ليس هناك من مشكل، سواء وجدنا بأن المهاجر مثلا الزوج يريد أن يقدم لزوجته من داخل الولايات المتحدة، يحق له ذلك. في حالة أردنا أن نقدم للأبناء سواء فوق أو تحت من 21 سنة فممكن لنا ذلك. إذا أردنا أن نقدم للوالدين كذلك ممكن لنا ذلك، وإذا أردنا أن نقدم للإخوة فممكن لنا ذلك، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا. ولكن لتصحيح المعلومة وللتأكيد، بالنسبة القانون لم شمل عائلي بأمريكا في حالة لدينا الجرين كارد فقط بدون الجنسية، فقانون الهجرة الأمريكي يخول لنا التقديم فقط للزوجة أو العكس للزوج وللأبناء الذين هم غير متزوجين سواء فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة، هذا لا يمنع. إذن بالنسبة للجرين كارد تخول لكم فقط التقديم للزوجة والأبناء الذين تقل أعمارهم عن 21 سنة أو فوق من 21 سنة، شرط أن نجدهم غير متزوجين. لكي أنتقل بكم إلى الجنسية الأمريكية. الجنسية الأمريكية ممكن أن نقدم بها سواء للزوجة، الأبناء فوق أو تحت من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين، هذا لا يمنع. وممكن لنا التقديم على لم شمل الوالدين والتقديم على لم شمل الإخوة. هذا هو الفرق ما بين الجرين كارد والجنسية الأمريكية، لتصحيح المفاهيم لدى بعض الإخوة والأخوات، والمفاهيم لديهم مغلوطة. إذن في حالة أنت أو أنت مهاجرون مقيمون بالولايات المتحدة، في حالة لديك أو لديك الجرين كارد فقط كإقامة دائمة، فقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم فقط لم شمل الزوجة والأبناء فوق أو تحت من 21 سنة الغير المتزوجين. ولا يخول قانون الهجرة الأمريكي أن تقدموا مثلا للإخوة أو للوالدين أو للأبناء الذين هم متزوجين. هذا للتأكيد، لأن مميزات الجنسية الأمريكية في قانون التقديم على معاملة لم شمل عائلي بأمريكا يفرق عن الجرين كارد، وهذا وضحته مرارا وتكرارا عبر القناة لكي نؤكد على الإخوة المهاجرين الذين هم مقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية. قبل أن تقدموا على طلب معاملة لم شمل لعائلتكم فلازم أن تنظروا
هل أنتم فقط لديكم الجرين كارد أم لديكم جرين كارد مع الجنسية الأمريكية؟ في حال لديكم الجرين كارد فقط، فوضحنا الأشخاص الذين ممكن أن تقدموا لهم على لم الشمل. في حالة لديكم الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية معا، فأكيد وضحنا لكم الأشخاص الذين ممكن أن تقدموا لهم على لم شمل بالولايات المتحدة الأمريكية. إذا مميزات الجنسية الأمريكية هي تختلف على الجرين كارد للتأكيد، لأنني استقبلت بعض الأسئلة من طرف إخوة لديهم فقط الجرين كارد، والسؤال المطروح من طرفهم: أخي، نريد أن نقدم على لم شمل الوالدين. أجبتهم بأنه لا يمكن لكم أن تقوموا بالتقديم على طلب لم شمل الوالدين وأنتم فقط لديكم الجرين كارد. وأجبتهم: لازم أن تنتظروا 5 سنوات ما بعد حصولكم على الجرين كارد، أو في حالة مثلا أنكم متزوجون من أجانب أمريكيين فممكن لكم الانتظار 3 سنوات ما بعد حصولكم على الجرين كارد. آنذاك ما بعد 3 سنوات ممكن أن تقدموا للوالدين، ممكن لكم أن تقدموا للإخوة. ليس هناك من مشكل، لأنه كما سبق الذكر تقديم طلبات معاملات لم شمل بالولايات المتحدة الأمريكية يفرق ما بين الجرين كارد والجنسية الأمريكية. وأكيد قانون الهجرة الأمريكي هو صارم، ولازم أننا نحترم القانون الموضوع سواء في يعني البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد، وكذلك نحترم القانون الموضوع في الجنسية الأمريكية، وهذا للتأكيد. إذن إلى كل من هم ينتظرون الدور لكي يقدموا على طلبات لم شمل عائلتهم، ففي حالة لديك الجرين كارد فقد وضحنا لك الأشخاص الذين ممكن أن تقوموا بالتقديم لهم. في حالة لديك الجنسية الأمريكية نفس الشيء، فالأشخاص وضحناهم لكم يعني بالواضح. أما عن الأعمام والعمات والخالات والأخوال والجد أو الجدة، فهؤلاء هم خارج إطار درجة أولى ودرجة ثانية، لأننا وضحنا فقط هناك الأزواج والأبناء وكذلك الإخوة والوالدين. هؤلاء هم من نقدم لهم على طلبات لم شمل بالولايات المتحدة، وهذه الدائرة هي بين قوسين لا يمكن أن نتجاوز الحد الموضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي والمتعلق بأفراد فقط محسوبين على رؤوس الأصابع للتقديم لهم على طلب معاملات لم الشمل لدى مصالح الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. وهناك تساؤل يطرح كذلك عن المدة المنتظرة التي ممكن أن ينتظرها القريب أو الشخص المراد لم شمله من العائلة إلى أن يتمم إجراءاته إلى الأخير. المدة المنتظرة تختلف كإجراءات من فئة إلى فئة أخرى. لم شمل الأبناء الذين هم متزوجون ليست هي المدة التي ممكن أن ينتظرها الأبناء الذين هم غير متزوجون. هذا للتأكيد. الأبناء الذين هم متزوجون أكيد إجراءات طلب لم شملهم بأمريكا تأخذ مدة منتظرة طويلة. أما بالنسبة لم شمل الأبناء الذين هم غير متزوجون فقد تقتصر يعني المدة أقصر في سنوات معدودة. هذا للتأكيد. وكذلك بالنسبة لم شمل الأزواج المدة هي قصيرة. بالنسبة للمدة التي ممكن أن تستغرقها طلبات لم شمل الوالدين كذلك مدة قصيرة. أما بالنسبة لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية في SF4 فتأخذ مدة طويلة. وسبق لنا أن وضحنا نقاط مهمة عن الفئات جميعها عبر القناة، والمدة المنتظرة التي ممكن أن ينتظرها المعنيون بطلباتهم لدى مصالح الهجرة بأمريكا من البداية إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم للإجراءات الأخيرة للحصول على فيزا لم شمل عائلي من طرف الأهل بأمريكا. وهذا للتأكيد. إذن هناك اختلاف ما بين فئة وفئة أخرى فيما يتعلق بالمدة المنتظرة. ونؤكد لمن يسألون هل ممكن أننا نقدم على طلبات الهجرة لوحدنا أم ممكن لنا أن نقدم عن طريق محامي. إذن هنا نؤكد لكم واسع النظر. في حالة أنكم تعرفون كيفية تقديم طلبات
هجرة لأهلكم فممكن أن تقدموا لوحدكم، ليس هناك من مشكل. أما في حالة لا تعرفون كيفية التقديم على طلب معاملات لم شمل لأهلكم فننصح أن تقدموا عن طريق محامي، ليس هناك من مشكل، أي أنكم تقوموا بالاستعانة به وكذلك لتوكيله على الملف الخاص بكم. هذا سوف يسير بالملف المقدم الذي قدمتموه لدى مصالح الهجرة إلى بر الأمان بدون عراقل بدون مشاكل. هذا للتأكيد. ونرجو من الإخوة والأخوات الذين هم لا يعرفون كيفية التقديم على طلبات معاملات شمل لأهلهم بأمريكا، ننصح لكي تبادروا إلى اللجوء لمحامي هجرة متخصص. نؤكد على محامي هجرة مسطر على هذا، ليس أيها محامي ممكن أن يشتغل لكم على ملف طلب معاملة لم شمل لأهلكم. فقط المحامي الذي لديه مكتب محامي هجرة، لديه مكتب، عنوان ثابت، يمكن لكم اختيار المحامي سواء كان عربي أو أمريكي، هذا لا يمنع، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا. أما في حالة تعرفون كيفية تقديم طلب معاملات لم شمل لأهلكم فلكم واسع النظر، وممكن أن تشتغلوا بضوابط على تقديم طلباتكم لدى مصالح الهجرة، ليس هناك من مشكل. إذا وضحنا لكم نقاط مهمة عن قانون لم شمل عائلي بالولايات المتحدة الأمريكية. وضحنا لكم الفارق ما بين الجرين كارد والجنسية الأمريكية فيما يتعلق بالأفراد المحسوبون الذين ممكن أننا نقدم لهم عن طريق الجرين كارد فقط، أو الذين ممكن لنا أن نقدم لهم عن طريق الجنسية الأمريكية أو عن طريق الجرين كارد مع الجنسية الأمريكية. وهذا للتأكيد. وكذلك وضحنا لكم نقطة مهمة عن محامي الهجرة وعمله. وممكن لكم العودة إلى برامج عبر القناة وضحنا فيها نقاط مهمة عن معاملات لم شمل عائلي بأمريكا، وضحنا نقاط مهمة ممكن أن تعودوا لها عبر القناة وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم الفائدة والمعلومة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.